السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلاب الثانوية العامة، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حصة جديدة من حصة الكيمياء، ومكملين مع بعض الباب الثاني اللي بدأناه الحصة اللي فاتت، وكانت حصة خفيفة ولذيذة وكلنا استمتعنا بيها. هنبدأ نكمل كلامنا النهاردة إن شاء الله، ولسه احنا في الدرس الأول اللي هو مجموعة أنيونات حمض الهيدروكلوريك، وهنبدأ نتكلم عن الأساس العلمي لكشف عن الشقوق الحامضية اللي احنا هنبدأ بيها. احنا عارفين احنا عندها شق حمضي وشق قاعدي، هنبدأ نتكلم عن الكشف عن الشقوق الحامضية. تعالوا يا ولاد نبدأ كده على بركة الله. وأول حاجة هنتكلم فيها النهاردة جدول في منتهى الأهمية. تقريبا كل حصة من الحصص بتاعت التحليل الكيفي هتكلم عن الجدول ده. الجدول اللي بيكلمني عن ذوبانية بعض المركبات الشائعة في الماء. الجدول ده وفقا للي احنا درسناه في كتاب المدرسة. طبعا في بعض الملخصات الأخرى بيعملوا جدول زي ده، بس جدول كبير جدا، بيجيب لك كل حاجة في الكيمياء. أنا مالي اللي بيحط الامتحان بيحط وفقا للي أنا درسته. طب خلاص، طب وفقا اللي انا درسته انا هجيب لك بس اللي انا درسته. بص يا سيدي، انا هفهمك الفكره ببساطه. اي ملح في الدنيا فيه انيون، الانيون ده اللي هو الشق السالب اللي احنا بنسميه الشق الحمضي، وفي كاتيون اللي هو الشق الموجب اللي احنا بنسميه الشق القاعدي. خلي بالك، ركز. الانيون اللي هو الشق الحمضي، الكاتيون اللي هو الشق القاعدي. حلو. اي ملح في الدنيا الشق الموجب بتاعه كان صوديوم، كان بوتاسيوم، كان امونيوم، او كان فيه هيدروجين. كان فيه هيدروجين يعني ده حمض. طيب سيبك من الهيدروجين دلوقتي عشان احنا بنتكلم مثلا عن املاح. بس اي حمض في الدنيا بيضيف في الميه. خلاص احنا هنثبت كده، اي حمض في الدنيا بيضيف في الميه. اي حاجه في الدنيا، سيبك كان بقى دي على جنب دلوقتي. اي ملح فيه صوديوم، فيه بوتاسيوم، فيه امونيوم، فيه نترات، فيه بيكربونات. اي ملح فيه حاجه من الخمسه دول 100% الملح ده اللي بيحصل له بيدوب في الميه. يعني هبص على الملح اللي قدامي، اسمه كلوريد الصوديوم يبقى بيدوب في الميه، اسمه بيكربونات البوتاسيوم بيدوب في الميه لان في بيكربونات وفي بوتاسيوم. طب اسمه كربونات البوتاسيوم بس ما فيهوش بيكربونات، عادي يبقى بيدوب برضه في الميه. اسمه نترات الحديد يبقى بيدوب في الميه. القصد طالما في حاجه من الخمسه دول يبقى بيدوب في الميه. تالت حاجه او تالت نقطه، الكربونات. الكربونات ده انا بسميه ملك الرواسب. اسمه ايه يا ولاد؟ ملك الرواسب. خلي بالكم، ملك الرواسب يعني المركب ده، يعني او الشق ده في كل مركباته ماله ما بيدوبش فين؟ في الميه. طب تمام، انا عندي ملك الرواسب دوت اللي هو الكربونات مع اي كاتيون ما بيدوبش في الميه. اهو شحيحه الذوبان، يعني بالبلدي كده بنقول عليه ما بيدوبش، بس بيدوب في الاحماض. وهقول لكم يعني ايه بيدوب في الاحماض. بيدوب في الاحماض يعني بيتفاعل معاها وبيدي مركبات بتدوب في الميه، بس خلوها دي على جنب دلوقتي. ما عدا مين بقى؟ لو كربونات الصوديوم بيدوب في الميه، كربونات البوتاسيوم بيدوب في الميه، الامونيوم بيدوب في الميه، الهيدروجين يعني هو الحمض بتاع الكربونات اللي هو بيسموه حمض الكربونيك يبقى اذا برضه بيدوب في الميه، لان اي حمض في الدنيا بيدوب في الميه. يبقى اذا كربونات مع اي حاجه بتدوب في الميه، ولكن لو موجود مع الصوديوم او البوتاسيوم او الامونيوم يبقى ده بيدوب. يبقى الكربونات ما بيدوبش مع اي حاجه الا مع الاربعه دول. الكلوريد، خلي بالكم، الكلوريد مع كل الكاتيونات بيدوب في الميه، مع كله بيدوب في الميه ما عدا ثلاثه، ما عدا الفضه، وما عدا الرصاص الثنائي، وما عدا الزئبق الوحيدي. دي تعتبر شحيحه الذوبان. لو انت ملاحظ الاخضر ده بيدوب والاحمر ده ما بيدوبش، عشان تبقى وانت بتذاكر تحس ان الالوان بتفكرك بشكل سريع. بس انا مش عارف احفظ الحاجات دي. انت هتحفظها بس مع التكرار. انا هحفظها كل حاجه، بس هحفظها لك وانت فاهمها مش وانت حافظها. فتركز معايا وتفتح دماغك وتركز وتشوف انا بقول لك ايه وتنفذه بالحرف الواحد، وامشي في مذاكرتك بالترتيب اللي بديهولك. انا ممكن اجيب لك في الكتاب بتاع الوافي بترتيب معين، بس اشرح لك هنا بترتيب تاني. ليه؟ الترتيب اللي بديهولك هناك ده الترتيب المنطقي اللي بيتحط في اي كتاب، لكن اللي انا هديهولك تبدا تاخد الترتيب اللي انت هتذاكر من خلاله. طيب الجدول ده لو مش مظبط معاكم اركنه دلوقتي، وهنرجع له كده كده في الحصص اللي جايه، بس ناخد عليه تدريب نشغل دماغنا. يلا كده نبدا نشغل دماغنا. لما نحب نشغل دماغنا انا هديك امثله، ومن الامثله دي تعرف المركب ده بيدوب في الميه ولا ما بيدوبش. هديك مثلا مركب اسمه كربونات مثلا الكالسيوم
يلا فكروا كده يا ولاد، المركب ده بيدوب في الميه ما بيدوبش؟ طب مستر ممكن ترجعنا على الجدول اللي فات كده عشان ايه؟ لسه ما حفظناهوش. حاضر عينيا، بس اوعى تقول لحد. هنرجع بس ما حدش يقول لحد. يلا كربونات، احنا اتفقنا كل الكربونات مالها، كل الكربونات ما بتدوبش ما عدا صوديوم وبوتاسيوم وامونيوم. طبعا ده حمض، احنا مش هنتكلم دلوقتي عن احماض. هل هنا في صوديوم وبوتاسيوم وامونيوم؟ في صوديوم او بوتاسيوم وامونيوم؟ لا ده كالسيوم. يبقى اذا بيدوب ولا ما بيدوبش؟ ما بيدوبش. سهله سهله. هات اللي بعدها. كلوريد النحاس الثنائي. تعالى لي نشوف كلوريد النحاس الثنائي ده احنا رحنا فين. نرجع هنا كده تاني. الكلوريد احنا اتفقنا كل الكلوريدات مالها كلها بتدوب ما عدا الفضه والزئبق والرصاص. هل الكلوريد اللي احنا اخدناها فيها فضه او زئبق او رصاص؟ لا يا مستر ما فيهاش، دي نحاس ثنائي. يبقى اذا بتدوب ولا ما بتدوبش؟ بتدوب. طب لما اقول لك نترات مثلا الباريوم، كلمة النترات دي ما بتفكركش بحاجة؟ ايوه يا مستر بتفكرني بايه؟ ان كل املاح النترات والبيكربونات والصوديوم والبوتاسيوم والامونيوم كلها بتدوب في المية. يبقى اذا النترات بتدوب في المية، يبقى اذا بتدوب. طب ناخد كمان مثال. لو قلت لك بيكربونات البوتاسيوم، بص يا مستر من غير ما ارجع، دي بتدوب بالثلث لان فيها بيكربونات وفيها بوتاسيوم. بص كده يا مستر اهو، بيكربونات اهي وفيها بوتاسيوم. لو واحده فيهم موجوده في الملح يبقى بتدوب، ما بالك بالاثنين؟ يبقى 100% بتدوب. طب تعالى كده نشغل دماغنا بقى بسؤال ممكن الاسئله تيجي في الامتحان. بيقول لك جميع الاملاح التاليه تذوب في الميه. كل الاملاح التاليه بتدوب في الميه ما عدا، يعني احنا بندور على المركب شحيح الذوبان. واحد يقول مستر هو شحيح الذوبان ده معناه بيدوب ولا ما بيدوبش؟ لا، هو ما فيش حاجه اسمها ما بتدوبش. اي مركب في الدنيا ممكن يدوب في الميه بس بنسب ضعيفه. النسب الضعيفه دي بالنسبه للعنايه المجرده ما بيدوبش، فبيقولوا عليه شحيح الذوبان. كلمه شح يعني بخل، فشحيح يعني بخيل، وصيغه مبالغه يعني بخيل جدا. طب حلو، مين بقى المركب اللي ما بيدوبش في الميه؟ كربونات البوتاسيوم، لا بوتاسيوم يبقى بتدوب. نترات الفضه، نترات يبقى بتدوب. كلوريد الكالسيوم احنا اتفقنا قبل كده ان كلوريد الفضه والزئبق والرصاص دي رواسب، لكن اي كلوريد اخر يبقى بيدوب. كربونات احنا اتفقنا كل الكربونات ما بتدوبش ما عدا صوديوم وبوتاسيوم وامونيوم. بما ان انا عندي هنا مغنيسيوم يبقى اذا ده المركب الوحيد شحيح الذوبان في الميه. جميل جدا. تعالوا بقى ندخل على حته في منتهى الاهميه. الفكره عندي هنا وانا بكشف عن اي ملح. تعالوا كده نرجع للصفحه دي كده، نزود صفحه كده نكتب فيها بعض الملاحظات. الكشف عن اي ملح في الدنيا فيه حاجتين، في شق موجب وفي شق ايه؟ سالب. احنا اتفقنا الموجب اسمه ايه؟ قاعدي. جميل. طب والسالب اسمه ايه؟ حمضي او حامضي. الله ينور عليك يا مستر. طيب انا عايز اعرف ايه الفكره من الكشف عن الشق الحمضي او الحامضي. اقول لك انا طبعا مش هتكلم عن القاعدي دلوقتي، انا بتكلم عن مين؟ عن الحامضي. الحامضي ده اصلا جاي من حمض. يعني مثلا انا لو عندي مركب رمزه NaCl، الCl ده اصله ايه؟ اصله حمض الHCl، وحمض الHCl ده حمض من الاحماض. الاحماض احنا بنقسمها الى 3 اقسام. عاليه القوم الاحماض الثابته، الاحماض الايه؟ الثابته. عامه الشعب الاحماض متوسطه الثبات. الناس بقى اللي تحت البدروم بقى اللي تحت الارض الاحماض الغير ثابته. معلش يا مستر هو يعني ايه كلمه ثابته اصلا؟ ثابته زي ما انت فاهمها كده، ثابته ماسكه نفسها. الاحماض معظمها او اللي احنا نعرفه في المعامل بتبقى سوائل، بس في احماض صلبه وفي احماض غازيه. الحمض السائل او الصلب بتبقى درجه غليانه عاليه، الحمض الغاز درجه غليانه قليله. فالغاز ده او الماده السهله التطاير اللي بتطير بيقولوا عليها غير ثابته. اللي بتطير مع التسخين البسيط او درجه حراره الجو العاديه بيقولوا عليها متوسطه الثبات. اللي صعب انها تتطاير او تنحل او تتفكك لمركبات تانية بيقولوا عليها ثابته. يبقى الحمض اللي بيحافظ على شكله، بيحافظ على هيئته، ما بيتفككش، ما بينحلش بسهوله، ما بيتحولش الى حاجه تانية، ده بيسموه احماض ثابته. ولكن الاحماض
اللي بتبدأ تتطاير بسهولة أو تنحل لمركبات تانية بيقولوا عليها غير ثابتة. لكن اللي بتحتاج تسخين هين أو تسخين بسيط ده بيسموها متوسطة الثبات. تمام؟ طب تعالوا الأول ناخد الأحماض دي. طبعا هكتبها لكم دلوقتي الأحماض ديت، وبعد ما نكتبها نبدأ نعرف الفكرة من دراستنا للباب ده. خلي بالكم أنا بقول لكم دوت لو أنتوا فهمتوه أول 3 دروس هتفهموها بشكل بسيط خالص، أو بالذات أول درسين يعني. تعال الاول ناخد الاحماض الغير ثابته. لو انتم ملاحظين انا مقسم الحته دي الاحماض غير ثابته، ودي الاحماض متوسطه الثبات، ودي الاحماض الثابته، فواضح ان الاحماض الغير ثابته اكتر شويه. الاحماض الغير ثابته زي مين كده؟ تعال نشوف مع بعض. اول حمض من الاحماض الغير ثابته حمض الصيغه بتاعته H2CO3. الحمض ده اسمه حمض الكربونيك. نكتبها بلون تاني عشان بس تبقى مميزه شويه. الحمض ده اسمه حمض الكربونيك. حلو، كلنا عارفينه. جميل. الحمض ده بيتفكك للميه وثاني اكسيد الكربون، عشان كده بنقول عليه حمض ثابت ولا غير ثابت؟ حمض غير ثابت. هنتكلم عن الحته دي دلوقتي بس ناخدها واحده واحده. ادي اول حمض. تاني حمض عندي حمض رمزه H2SO3، اسمه حمض الكبريتوز. خلي بالكم الكبريتوز ده حاجه والكبريتيك حاجه تانية. الكبريتوز حاجه والكبريتيك حاجه تانية. الكبريتيك H2SO4، وال H2SO4 من الاحماض الثابته اللي هنتكلم عنها كمان شويه. طيب H2S، ال H2S ده اسمه حمض الهيدرو كبريتيك. الهيدرو كبريتيك. طيب الحمض اللي بعد كده رمزه H2S2O3، اسمه حمض الثيو كبريتيك. اسمه يا ولاد الثيو كبريتيك. طب حلو. الحمض الاخير HNO2 اسمه حمض النيتروز. يبقى كده عندي كام حمض غير ثابت؟ عدوا كده معايا: 1 2 3 4 5. طيب الاحماض متوسطه الثبات. الاحماض متوسطه الثبات اول حمض HCl اللي هو الهيدروكلوريك، HBr الهيدروبروميك، HI الهيدرويوديك، HNO3 حمض النيتريك. نكتب كده الهيدروكلوريك، الهيدروبروميك، الهيدرويوديك، حمض النيتريك. تمام؟ طب الاحماض الثابته عندي حمضين بس، H2SO4 اسمه حمض الكبريتيك، H3PO4 حمض الفوسفوريك. جميل. احنا مش بنتكلم عن احماض، احنا هنكشف عن شق سالب في ملح. افكرك كده تاني، نرجع كده تاني. احنا عندنا ملح، الملح فيه شق ايه؟ موجب، وفيه شق ايه؟ سالب. الشق السالب ده جاي منين؟ من حمض، فاحنا بنسميه شق ايه؟ حمضي. يعني مثلا الشق السالب ده كلوريد، فجاي من حمض ال HCl. حمض ال HCl ده من متوسط الثبات، يبقى الشق السالب ده جاي من حمض متوسط الثبات. تمام؟ تمام. طب تعالوا نجيب الشقوق السالبه من كل حمض. بص يا سيدي، الحمض دهوت في شق موجب اللي هو الهيدروجين، والشق السالب اللي هو الجزء الباقي. الموجب الهيدروجين والسالب الباقي، كذلك في الباقي ده كله الموجب هيدروجين والباقي ده هو اللي يعتبر الشق السالب. انا لو بص بقى، بص كده معايا، بص كده معايا، بص كده معايا. هنا في كام اتش؟ في 2. فانا طالما عندي 2 اتش ممكن الحمض ده يطلع لي شقين. لو انا شلت اتشايه واحده هيبقى لي HCO3 سالب 1. السالب 1 دي بسبب ان انا شلت اتشايه واحده، وده بيسموه عندنا في الكيمياء بيكربونات. اسمه يا ولاد بيكربونات. بي اصلا معناه اتش، والسي او 3 كربونات، فيبقى اسمه بيكربونات. حلو. طب لو شلت 2 اتش هيتبقى لي سي او 3 2 سالب. شلت 2 اتش يبقى 2 سالب، شلت 1 اتش تبقى 1 سالب. طب لو في 3 اتش وشلتهم يبقى 3 سالب. الحته دي هتبقى سهله جدا علينا. يبقى ده اسمه ايه يا ولاد؟ اسمه كربونات. طب يلا نكمل. المفروض ده له شقين، وده له شقين، وده له شقين، وده له شق واحد، لان هنا في كل واحده من دول فيها اتشتين. بس بدل ما نعمل نفس العمله في كله، لا، كل مره هنسحب الاتشتين مره واحده ونريح دماغنا. يعني هنا نطلع شق واحد بس، وهنا نطلع شق واحد، وهنا نطلع شق واحد، وهنا نطلع شق واحد، على الرغم ان دول ليهم شقين. اشيل اتش شق واشيل 2 اتش شق تاني، بس عشان بيسهلوا علينا فهيجيب واحد بس منهم. يعني هناخد هنا الاس او 3 2 سالب 2 سالب لان شلت 2 اتش. ده اسمه عندنا كبريتيت. خلي بالك كبريتيت
بالته. لو شلت الاتنين اتش هيتبقى لي اس سالب 2، ده اسمه كبريتيد بالدال. ده كبريتيت بالته وكبريتيد بالدال، في فرق. تمام. هات اللي بعدها. لو شلت الاتنين اتش ده اسمه ثايو كبريتيك، يبقى هيتبقى لي S2O3، ده اسمه ثايو كبريتات. ثايو كبريتات. حلو. طب لو شلت الاتش بتاعت النيتروز هيتبقى لي NO2 سالب 1، وده اسمه نيتريت. اسمه ايه يا ولاد؟ نيتريت. يبقى كده انا عندي كام شق سالب في العيله دي في الاحماض الاحماض الغير ثابته؟ 6. كربونات، بيكربونات، كبريتيد، ثايوكبريتات، نيتريت. اركنهم على جنب وتعالى في اللي جاي دي. احلى حاجه هنا اتش واحده اتش واحده اتش واحده اتش واحده، الحمد لله هيريحونا، كل واحده فيهم طالع منها شق واحد بس. لو شلنا اتش واحده هيبقى لك Cl وده اسمه كلوريد. حلو. لو شلنا اتش واحده هيبقى لك Br سالب وده اسمه بروميد. لو شلنا اتش واحده هيبقى لك اي سالب وده اسمه يوديد. الله يا مستر، دي سهله دي. طبعا سهله كنا عارفينها. لو شلنا اتش واحده هيبقى لك NO3، والNO3 اسمها نترات، والنترات حاجه والنيتريت حاجه ثانيه. تمام تمام. هات اللي بعدها. حمض الكبريتيك فيه 2 اتش، هنشيل ال 2 اتش، مش هنعمل بقى مره واحده اتش وواحده 2 اتش، لا هنشيل 2 اتش مره واحده. احنا ما عملناش الا مره واحده بس مع حمض الكربونيك عشان بس يفهمها لك، وبعد كده احنا بنشيل كل الاتشات. لما نشيل ال 2 اتش هيبقى لك هنا SO4 سالب 2، ودي اسمها كربونات. كربونات من يا مستر؟ صح يا مستر. اسمها كبريتات. طيب لو شلت ال 3 اتش، ال 3 اتش هيدي لك BO4 3 سالب، ودي اسمها فوسفات. طيب صلوات بنا على النبي عليه الصلاه والسلام. احنا عندنا هنا كام شق سالب؟ تيجي نعد مع بعض. يلا نعد. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. ال 12 شق سالب دمت هو موضوع اول درسين، هنكشف عليهم بتجارب، مره تجربه اساسيه مره تجربه تاكيديه. طب هنكشف عنهم ازاي يا مستر؟ ايه الفكره؟ ايه العله؟ تعال اما اقول لك. انا هرجع للمخطط ده تاني او اللي انا عملته ده تاني، بس اقول لك ايه فكره الشغل. ما هو كان في حد كده من الممثلين كده، والله مش فاكر، احمد السقا باين ولا مين، كان بيقول لك اللي اهم من الشغل تظبيط الشغل. احنا في حصه النهارده احنا بنظبط للشغل، فتعال اقول لك احنا هنعمل ايه بدول. تمام تمام. مستر وانا هحفظ ده كله يا مستر؟ هتحفظها مع الوقت، يعني واحنا شغالين هتلاقي نفسك حفظتها. انا سهلتها لك وعرفتك هي بتتكون ازاي. تعال نشوف الاساس العلمي للكشف عن الشق الحامضي للملح. الاساس العلمي يا اولاد ان الحمض الاكثر ثباتا، اي الاقل تطايرا، اي الاقل انحلالا، الحمض الاكثر ثباتا اللي هو الثابت، اللي مش بيطير، اللي مش بينحل، بيحل محل او يطرد الاحماض الاقل ثباتا اللي هي الاكثر تطايرا او الانحلالا من املاحها في صوره غازات يمكن التعرف عليها. طب ازاي؟ هفهمك. انا عندي على سبيل المثال ملح زي ده كده Na2S. المستر قال لي اتفضل يا محمد انت معاك الملح ده، انا ما اعرفش ان هو Na2S، وعاوزين نعرف او عايزين نكشف عنه. طبعا انا عندي الملح فيه شق موجب وشق ايه؟ سالب. انا الاول بكشف عن السالب وبعد كده بكشف عن الموجب. سيبك من الموجب ده. افرض مثلا المستر قال لي خلي بالك يا محمد الملح ده فيه صوديوم، احنا عايزين نكشف عن السالب. عادي، تعال نشوف. الاس السالب ده، ركز كده معايا، الاس السالب ده تبع انه قسم من الاقسام اللي فاتت؟ بص كده معايا، تبع انه قسم؟ الاحماض غير ثابته ولا متوسطه الثبات ولا الثابته؟ ردوا عليا. يا مستر تبع الغير ثابته اهو، الاس دهيت تبع الغير ثابته. لما احب اكشف عن اي واحد من السته دول اجيب له حمض من الاربعه دول. ليه؟ الحمض ده اكثر ثباتا من الشقوق اللي جايه من الحمض ده، فنخليه يتفاعل مع الملح اللي هو فيه الشق ده. ازاي؟ تعال لما اقول لك تاني. ده ملح في شق الحمض غير ثابت، فاروح افعله مع مين؟ افعله وليكن مثلا مع HCl. ال HCl ده احنا هنثبته، ال HCl ده هو احنا هنثبته للكشف عن كل الشقوق اللي هناك دي. طب الباقي ينفع، بس ال HCl يعتبر اكثرهم وفرة في المعمل، ارخصهم سعرا، اسهلهم في التفاعل، اقلهم مشاكل، فعشان كده احنا هنثبته يكشف عن ده كله. يبقى مين اللي هيكشف عن الشقوق اللي جايه من احماض غير ثابته؟ واحد من متوسط الثبات.
عشان كده هنبدا نجيب ال HCl. يجي ال HCl بقى يتفاعل تفاعل احلال مزدوج. خلي بالكم يا اولاد، ده حمض وده ملح. الملح اللي ما فيهوش اتش طبعا هنا اهوت، الاتش هتاخد الاس والان ايه هتاخد السي ال. طيب ايه اللي هيكون الان ايه؟ بتديني سي ال، اداه ان ايه سي ال. جميل. طب والاتش هتاخد مين؟ هتاخد الاس اهو. لما الاتش تاخد الاس هتدي لك اتش 2 اس. طيب بالوزن هنا في 2 وهنا في 2، هنتكلم عن موضوع الوزن ده بعدين، خلينا بس نركز في المهم. الحمض ده اكثر ثباتا صح؟ صح يا مستر. طيب ده ملح برضو وده حمض. عرفت ازاي يا مستر الفرق بين الملح والحمض؟ الحمض ده فيه اتش، الملح ما فيهوش اتش. طبعا هو الملح ما فيهوش اتش، خلي بالك، ما فيهوش او اتش عشان ما يبقاش قلوي، ما فيهوش او اكسيد، ما يكونش اكسيد، اكسيد فلز اكسيد لا فلز، لانه غالبا بيكون حمض او قلوي. طيب طالما ده حمض اكثر ثباتا يبقى لازم يكون الحمض ده اقل ايه؟ ثباتا. وهو ده معنى الاساس العلمي، ان الحمض الاكثر ثباتا يطرد الحمض الاقل ثباتا من املاحه، او الحمض الاكثر ثباتا دخل على الملح ده فطرد الاس عليه اتش 2 اس. طب فهمني اكتر يا مستر. هفهمك. الاس ده مستخبي مع الصوديوم جوه الملح، انا مش عارفه، الملح صلب، انا مش عارف الاس ده هو هنا ولا مش هنا. فلما احط له اتش سي ال، اول ما الاتش سي ال يخش يبدا يهرب، بس يهرب على هيئه ايه؟ الاتش دي هي تقوم رايحه معاها متحده معاها مطلعها لك على هيئه غاز. اول ما يطلع على هيئه غاز ابدا يديني حاجه مميزه، ممكن يديك ريحه مميزه، ممكن يديك لون مميز، ممكن يديك مثلا بتاع يعني ريحه مع لون. الالوان دي مثلا ممكن تكون بني، تكون ازرق، تكون اخضر، تكون اصفر، تكون احمر. الريحه مثلا ممكن تكون حاجه مميزه. طبعا الافضل احنا ما نكشفش عنها بالروايح، بس في حاجات بتبقى غصب عنك احنا بنشمها. يعني مثلا اتش 2 اس ده لا مؤاخذه يعني ريحته ريحه البيض الفاسد، لا مؤاخذه معلش انا اسف يعني، بس هو ده ريحته. اول ما اشم الريحه دي اقوم سادد مناخيري وادور على حاجه تانية ممكن تكشف عنه. ممكن بقى نجيب له مثلا ورقه مبلله باسيتات الرصاص ونعرضها ليها فلونها بيسود، هنتكلم عن الموضوع ده بعدين. بس انا ممكن اكشف بالريحه، ممكن اكشف باللون، ممكن اكشف بحاجه تانية تتفاعل معاها. بس كده يا مستر انا كده فهمت. يبقى الحمض الاكثر ثباتا يقوم يطلع ده من جحره، اطلع لي يا ابني، يقوم طالع على هيئه ايه؟ على هيئه غاز، على هيئه بخار. اول ما يطلع بره هوب اكشف عليه من لونه، من ريحته، من اي حاجه، من تفاعله مع حاجه تانية. وهي دي الفكره. طب تعالى نجيب مثال تاني عشان تفهموا كلامي اكتر. انا عندي مثلا ملح رمزه كي سي ال. بصوا مين الموجب كي، مين السالب سي ال. انا عايز اكشف عن مين يا اولاد؟ انا عايز اكشف عن السي ال، انا عايز اكشف عن السي ال. طب ترجعوا لي كده تاني كده، فين السي ال؟ اهو السي ال اهو. يبقى مين اللي يكشف عنه؟ واحد اقل منه ولا واحد اعلى منه؟ برافو عليكم، واحد اعلى منه. يبقى الغير ثابت مين اللي يكشف عليه؟ متوسط الثبات. المتوسط الثبات مين اللي يكشف عليه؟ الثابت. علشان كده لازم تركز معايا في الحته دي. مين اللي هيكشف عنه بقى؟ حمض الكبريتيك والفوسفوريك، الاثنين ينفعوا، بس الافضل استخدم حمض الكبريتيك. تعالى لي بقى كده الكي سي ال هنكشف عنه بمين؟ بحمض الكبريتيك H2SO4، موجب سالب وموجب وسالب. الموجب ياخد السالب والسالب ياخد الموجب ونبدا نعمل التفاعل. يلا الموضوع سهل خالص اهو. بص كده معايا، الاتش هياخد مين؟ السي ال. لما الاتش هياخد السي ال هيدي لك اتش سي ال، ولما الكي تاخد الاس او 4 هتعطي لك كي 2 اس او 4. طبعا بقى مع الوزن هنا 2 وهنا 2، موضوع الوزن ده خليه بعدين. ده الحمض دهوت حمض ماله؟ اكثر ثباتا. جميل. طب والحمض ده ماله؟ اقل ثباتا. طبعا ده اكثر ثباتا من ده وده اقل ثباتا من ده. يبقى الكلور كان مستخبي جوه البوتاسيوم، مين اللي كشف عنه؟ حمض الكبريتيك. اما له اطلع بره هادي كلور، اما طلعه بره على هيئه ايه؟ على هيئه حمض هيدروكلوريك. طلع حمض الهيدروكلوريك بالصلاه على النبي بدا يطلع على هيئه غاز. اول ما يطلع على هيئه غاز بدات اتفرج عليه، اشوفه بعينيا، لو عينيا هتقدر تميزه، ما تقدرش تميزه افاعل معه ماده تانية تقدر تميزه، اميزه بريحته، باي حاجه ممكن تقدر تميز الغاز اللي طالع ده. يبقى الفكره كده ببساطه ان الاحماض الاكثر ثباتا تطرد الاحماض الاقل ثباتا من املاحها في صوره غازات يمكن التعرف عليها بالكاشف المناسب، ويفضل التسخين الهين الذي يساعد على طرد الغاز. زي التفاعل ده بيحتاج لتسخين بسيط، ولو الجو حار ممكن التسخين مش فارق معايا، وهنا برضو كذلك. بس غالبا في التفاعلات الاولانيه دي مش بحتاج لتسخين، التسخين بحتاجه في اللي اعلى منها. واحد يقول لي مستر طب لو كبريتات وفوسفات في حاجه اثبت منهم يا مستر تكشف عنهم؟ تصدق يا ابني شكلك احرجتني، بس على مين يا حبيبي؟
الاكثر ثباتا دي مفيش اثبت منها، بس انا كنت بكشف عن الغير ثابته ان هي تطير. طب ما انا ممكن اكشف عنهم بحاجه ترسبهم. يعني حضرتك يا مستر قصدك ان الماده المستخبيه في وسط الماده ديت اطلعها من الماده دي على هيئه غاز او على هيئه راسب. وده اللي هيحصل مع الاتنين دول، اللي هيكشف عنهم مركب اسمه كلوريد الباريوم. كلوريد الباريوم، الباريوم الموجب ده لو اخد الكبريتات بيدي راسب، لو اخد الفوسفات بيدي راسب. ال HCl هو يعني او الكلوريد والبروميد واليوديد والنترات اللي بيكشف عنهم هو حمض الكبريتيك H2SO4، بس بيطلعهم في صورة غازات، بس بيحتاج لتسخين. دول كلهم اللي بيكشف عنهم HCl، بس بنطلعهم برضو في صورة غازات يسهل الكشف عنها. وبالتالي كل الشقوق دي كلها يمكن الكشف عن الغير ثابت بمتوسط الثبات، متوسط الثبات بثابت. الثابت مش هبخره، الثابت ايه؟ هرصبه. عشان كده انت لو عندك كبريتات في اي ملح، مثلا ملح كبريتات الصوديوم، فعله مع كلوريد الباريوم. الباريوم الموجب ده ياخد الكبريتات السالب ده ويبدا يديلك كبريتات الباريوم، وده عباره عن راسب ابيض. عباره عن ايه يا ولاد؟ راسب ابيض. سهله. نشغل دماغنا وننهي حصتنا. احد التفاعلات التاليه لا يمكن حدوثه في الظروف العاديه. يعني كل التفاعلات دي ينفع تحصل، واحد فيهم ما ينفعش. طب بالراحه، احنا اتفقنا ان الحمض الاكثر ثباتا بيحل محل الحمض الاقل ثباتا. عشان كده انا عايزك تركز معايا. ده HBr صح؟ ده الحمض، ده ملح وده حمض. بس استنى. هو ال H2O وال CO2 حمض ازاي يا مستر؟ ما انا ما قلتلكش. انت عارف ان ال H2CO3 لما احنا قلنا الاحماض غير ثابته بتتطاير او تنحل، صح؟ ده بينحل الميه وثاني اكسيد كربون. ايوه يا مستر صح، ده انا كنت باخدها في اعدادي. كان المستر اول ما يقول لي ان ده ما بيتكون في النواتج اكتبها ميه وثاني اكسيد كربون. وده حمض ثابت ولا غير ثابت؟ لا، حمض غير ثابت. هو ده اثبت من اللي هناك، صح؟ يبقى التفاعل ده يمكن حدوثه. لازم اللي في المتفاعلات يبقى حمض اكثر ثباتا، اللي في النواتج اقل ثباتا. طب حتى ارجع لي كده HBr و H2CO3. ارجع لي كده HBr اهوت و H2CO3 اهوت. يبقى ده في المتفاعلات وده في النواتج، يبقى كده صح. حلو. HI ده متوسط الثبات، H2S ده غير ثابت، يبقى التفاعل ده صح. بيحصل لان لازم الاكثر ثباتا في المتفاعلات والاقل ثباتا في النواتج. هات لي اللي بعدها. بص يا سيدي، HCl في المتفاعلات، H2CO3 زي اللي فوق في النواتج، يبقى صح لان ده اكثر ثباتا من ده. طيب بص على دي بقى كده، H2CO3 ده حمض غير ثابت، ما يكشفش عن حاجه ابدا. HCl لا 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 لا, لا. غلط. ما ينفعش ال H2CO3 يطرد ال HCl، ما ينفعش الضعيف يطرد اللي اقوى منه، او متاسف، ما ينفعش الاقل ثباتا يطرد الاكثر ثباتا. لان هنا لازم انوه لك على نقطه، الثابت والغير ثابت حاجه، والقوي والضعيف حاجه تانية. يعني وانا بتكلم يعني سهوا ومن الشيطان اخطأت وقلت قوي مكان ثابت، لا طبعا يختلف. الثابت الأعلى في درجة الغليان، يعني أعلى في الغليان ثابت. الغير ثابت أقل في درجة الغليان. الثابت ما بينحلش بسهولة، الغير ثابت ممكن ينحل بسهولة. القوي بقى اللي هو جيد التوصيل للكهرباء، للتيار الكهربي. الضعيف ضعيف التوصيل للكهرباء. وطبعا الكلام بتاع القوي والضعيف ده هنتكلم عنه في الباب الثالث ان شاء الله. اعتقد حصه لذيذه، بس حصه النقط فوق الحروف. الحصه اللي جايه ان شاء الله هنبدا نشتغل في اول شغل عندنا في الشغل العملي. ان شاء الله محضر لكم حصه روعه. هنبدا ناخدها كمعادلات نظري، وهوريكم تجاربها العملي عشان تبقى حصه متكامله وحصه جميله ان شاء الله. هسيبكم في امان الله وعلى العهد يا اولاد مكملين. ربنا يا رب يوفقكم يا رب جميعا، واشوفكم دايما في احسن صورة وفي احسن حال. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.